كي دايرين؟ شكرا بزاف على الدعم ديالكم للقناه ديالتي، وايضا الفيديو السابق اللي درتو مع بابا واللي هضرنا فيه على مشكله النصب والاحتيال اللي وقعت لينا مع شركه باب دارنا. في هذا الفيديو غادي نتكلموا على الجديد في الملف ديالنا، وايضا الاجراءات اللي خصكم ديروهم الا كنتو واحد من الضحايا ديال هاد الشركه. بغينا نهضروا على الاجراءات سويت على دوموند دي جون اللي طرحوا علينا هاد السؤال في لي كومونتير. نخليكم مع بابا اللي غادي يتكلم بلغاز ديال لا فيديو. دونك السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. سيدنا كنشكركم بزاف على الدعم ديالكم للقناه و لي كومونتير اللي زعما كو سوا دي كومونتير بوزيتيف ولا نيجاتيف، لان لقينا دي كومونتير اللي كيشجعوا في رئيس العصابه وكيقول لك راه ولد الناس وولد العائله. انا ما نهضرش، ما نطرقش في هذا، بوتيت في اون اوتر فيديو. انا في هذا الفيديو بغيت غير يعني يكون فيديو اللي غادي يفيد الناس، نعرضوا فيه القضيه ديالنا اللي هي قضيه ديال كاع الناس، كاع الضحايا فين وصلنا حنايا. و ميم طون غادي كما قالت ندى غادي نوريكم شنو لي ديمارش اسويفر، الاجراءات اللي خاص واحد يتخذها الا جاب الله لقى راسو ولا عاد اكتشف انه وقع ضحيه من الضحايا. لان بزاف ديال الناس ما خبارهمش انهم تنصب عليهم ولا ما تيشوفوش لي ميديا ولا هذا حتى لا ديرنيير مينوت. دونك كاينوا دي جون اللي كي اون بوزي هاد لا كيسيون، اشنو ندير حتى انا راه ضحيه من الضحايا، اشنو ندير؟ دونك في الجزء الثاني غادي ندويو على هاد الاجراءات. مي في لا بروميير بارتي، مي افون كاع دو كومونسي غادي بغيت نصبر الناس الضحايا. ربي كبير، ربي سبحانه وتعالى شنو قال بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم؟ بسم الله الرحمن الرحيم. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون. صدق الله مولانا العظيم. دونك ربي تيبشرنا وبشر الصابرين. دونك اول حاجه الواحد يقولها انا لله وانا اليه راجعون، هذه من السمات ديال المؤمن. و ميم طون يصبر الواحد، راه ربي راه كيبشرنا، راه قال لك وبشر الصابرين، بشر الصابرين. دونك نصبروا وربي راه ما غاديش يخيبنا، فهمتي؟ هذا السيد راه غادي ياخذ الجزاء ديالو الدنيا ولا اخرى، وحنا راه نصفا ريكومبونسي دون مانيير او دون اوتر، فهمتي؟ ربي يعوضنا. دونك هذه سون سورت دو ريكونسيلياسيون، سي زعما سي لو تيرم اي بون، باش حتى حنا ما نبقاوش نقولوا لا علاش درنا وهذا وكنا ما فهمتي ما تنردوش البال نلوموا في نفوسنا. هادشي اللي وقع. دونك بنادم خاص دابا يبدا في خطوه ديال انه فهمتي، لان ربي تيقول لك اعقلها وتوكل، دير اللي عليك وتوكل على الله، فهمتي؟ اعقلها وتوكل، دير اللي عليك بعدا هي الاولى. الواحد يتبع المساطير القانونيه، فهمتي؟ و ميم طون كيتوكل على الله باش الله ولي التوفيق. دونك الجديد في القضيه ديالنا هو انني دفعت في لو 3 دفعت لو 3 12 عاد دفعت لي شيك ديالي انا اللي كنت خديت من عند عثمان، واللي كان اون دو لا سوسيتي باب دارنا هولدين ستار اللي عاد كرياها في اكتوبر وحل بها كونت. هي بارمي لي 3 سوسيتي بعدا اللي عرفتهم انا، لان كل نهار كنكتشفوا. انا سمعت ان هاد السيد راه عنده 30 شركه فيها ديال المواد الغذائيه، فبزاف المهم في كاع لي سيكتور داكتيفيتي. و جو فيان دو ريسوفوار يلاه اليوم وصلني من عند جاني ان ابيل من عند لاجونس ديالي تيقول لي راه رجعوا لك لي شيك ان بيي. دونك وانا جيتي زعما جي بريفيو سا، يعني كنت معول انه يرجعوا ان بيي، عارف شنو كاين. بغيت غير نوريكم وكايا انا تعطيني. هو هذا لو بروميير شيك. دونك انا سمحوا لي راني خبيت
لو نون ديالي وخبيت لو نيميرو د شيك. دونك ها هو فيه 25000 كما كتشوفوا هنايا هي باب دارنا هولدين، وهنا لاجونس اجونس معارف برين زاران بي ام سي، وباب دارنا هولدين ها هو لو نيميرو د كونت. دونك المونطون ها هو 25000 هذا لو بروميير شيك، وهذا ها هو لو دوزيام شيك باش هذا تكونوا عارفين. ومعاهم لا ليتر ديال لو روجي، لا ليتر ديال لو روجي غادي نقراها لكم باش تعرفوا اشنو سيكون فيها. دونك نو سو سيني، علاش بغيت نقراها؟ لان ما كاينش غير لا بروفيزيون، هاد الناس راه دايرين حتى التزوير، فهمتي. انا نقراها لكم. نو سو سيني بنك ماروكان دو كوميرس اكستيريور، هادي لا بي ام سي او، سيرتيفيون كو لو شيك نيميرو طون فوالا، انا ما عرفتش كيبان لكم، فوالا لي بيلي اون ديرام d'un montant de 25000 émis le 3 يعني حيت حطيتو نهار 3 شهر 12 par nom prénom اللي هي باب دارنا هولدين صاغل او ا يو. هاديك ا يو هي اسوسيي اونيك اللي هو رئيس ديال العصابه بيان سور. titulaire de la CIN numéro، دونك هنا ما كاينش لا CIN inscrit au RC، ما كاينش ال RC. اللي بغى ال RC ديال هاد الشركه يكتب ليا نكتبو ليه، راه عندي. دونك دوميسيلي 46 بولفار زاكتون، هذا واحد العنوان ديال الشركه، هذا ما عرف ديال واش غير شي ماشي ديال الشركه، راه حاطين هاد لادريس بوتيت ديال شي واحد اللي فهمتي تيدير لا كرياسيون ديال لي سوسيتي، فهمتي، وداروا عنده دوميسيلياسيون. دونك 46 بولفار زاكتوني étage 2 appartement 6 Casablanca. Sur son compte numéro ها هو لو كونت ouvert dans le non livre et présenté au paiement le 3، حيت انا حطيتو في le 3 a été rejeté par nos soins ياك pour les motifs suivants. les motifs الاسباب التاليه، ترجتا يعني ترفض الاسباب التاليه. ها الاولى الاكتشاف نون في هنايا هذا كتبين لنا ديفو و انسوفيزونس دو بروفيزيون، يعني ديفو انسوفيزونس دو بروفيزيون متى تيديروها الا كان الواحد زعما الكونت ديالو راه اكتيف، فهمتي، خدام، غير تصاب النهار فاش السيد طاح الشيك، فهمتي، ما كانش فيه، فهمتي، غير انسوفيزونس ولا ديفو ياك. ابسونس لتحت كتلقاو ابسونس دو بروفيزيون، هادي ما كاينش كاع لا بروفيزيون، ما عمرها ما كانش، فهمتي، ما كاينش. هنا الواعر هي نون كونفورميتي دو لا سيناتور دو توتور اون سبيسيمين. دونك سيناتور اللي داو لنا في لو شيك، هاد لا سيناتور هادي ماشي هي اللي حطها في البنكه، دونك داروها اكسبري باش يرجع، فهمتي، لو شيك الا ما رجعش على لا بروفيزيون يرجع على لا سيناتور. Donc, on a le présent certificat est délivré en appliquant les dispositions de l'article 309 de la loi 1595 formant le code de commerce et pour servir et valoir ce que de droit. Le 4 décembre وانا مشيت خديتو اليوم، انا اليوم عاد باش عيطوا ليا، دونك انا كاشي هاد دوكيمون غادي تحتاجوه الناس، هاد دوكيمون راه غادي تحتاجوه، فين تحتاجوه فاش تبغيو تدفعوا الشيك، راه هاد الدوكيمون ضروري ما غتعطيوه هو و خاص يكون سيني، لان فهمتي غيترفض لكم في المحكمه. انا ما سناش ليا في لاجونس، غادي نرجع عندهم باش يسينيو باش ندفعوا الدوسي. دونك هاد شي سويت الهضره اللي قال لي المحامي ديالي. دونك هذا هو الجديد. دونك انا لي ديمارش اللي درت هما اللي غادي ديروا، وهما الناس اللي غادي يديروا كاع الناس. لا بروميير شوز هو انكم يعني بور لي جون الناس اللي كاينين قاطنين في المغرب، اول حاجه ديروها تمشيو لولايه الامن اللي كاينه شارع الزرقطوني، غادي تسولوا على الفرقه القضائيه رقم 9، راه فيها دي جون تري سامبا، بوليس، ناس ديال الامن، الله يعمر لهم الدار، تري اكويون، يرحبوا بك ويتكلموا معاك وفهمتي بالخاطر ديالك ويعطيوك وقتك. الله يعمر لهم الدار سانسيرمون. هادوك الناس زعما سون اكسيبسيونيل، ماشي كنلوح عليهم كما تيقولوا الورد، ولكن راك الناس راه تبارك الله عليهم. هذه الخطوه الاولى. غادي دي معاك كاع الورق ديالك، الكونطرا ديال الريزيرفاسيون، فوتوكوبي، كان عندك فوتوكوبي ديروا فوتوكوبي في الاول ضروري، الكونطرا ديال الريزيرفاسيون فوتوكوبي ديالها. ملي عطيتي لي شيك، الا عطيتي لي شيك تيعطيك واحد الغوسي، هاك الغوسي ديروا لي تا هو فوتوكوبي ياك. التروازيام دوكيمون الا درتي ديزيستومون، ورقه ديال التنازل ولا انك ما بغيتيش، فهمتي، بغيتي تسترجع الفلوس ديالك، تيعطيوك واحد الورقه ديال ديزيستومون. ما كيسميوهاش هما ديزيستومون، كيتسمى بحال التفويت، بحال بغيتي، فهمتي، باش ما يتسماوش ان الكليان تيهرب ليهم، كيتسمى بحال غير هو تنازل.
دونك هذيك الورقه حتى هي غادي دير لها فوتوكوبي، تمشي للكوميساريه، حيت الا مشيتي دخلتي غايقول لك رجع وتقلب، وتولي غادي حتى لشارع ابراهيم ميروداني باش تلقى واحد البيرو اللي كيدير فوتوكوبي. داكوغ، دونك ديرهم وجدهم كوبي ديال كل دوكيمون، غير نسخه وحده، وسير الفرقه القضائيه رقم 9 ودير بلان تمايا، دير الشكايه ديالك، غادي يعمروك الشكايه باللغه العربيه، وغادي يعمروا 5، غادي امبريمي ويخرجوا 5 ديال النسخ، غادي تسينيهم كلهم وما غادي يعطيوك حتى نسخه. داكوغ، غيبقاو عندهم كلهم. من بعد الا عندك هذه الشكايه كدوي فيها على النصب والاحتيال، شكايه على النصب والاحتيال ضد كاع اللي انت مقتنع انهم نصبوا واحتالوا عليك. انا ما جو با سيتي لي نوم، ما نذكرش الاسماء، لان كل واحد عارف مع نتعامل مع واحد الكوميرسيال وما تعاملش مع الاخر، وتعامل مع واحد اللي مسؤول على سيرفيس ابريفونت، راكم عارفين شكون، وتعامل مع مولشي. دونك انا ما غاديش نقول لكم دعيو هذا ولا دعيو هذا، نتوما اللي تعرفوا غادي تقرروا شكون اللي غادي تدعيو. ثانيا، فاش تكملوا، فاش ديروا هاد الشكوى ديال النصب والاحتيال، الا عندكم دي شيك سيروا دفعوهم، ما تبقاوش ناعسين على شيك تقولوا غدا ولا بعدو، حيت انا واحد الوقت قلت نتسنى اون سي جامي هذاك الكونط يتحط فيه شي ريال نمشي ندفع. ما تسناوش، لان هذاك الكونط راه ما كاين حتى شي ريال، راه ما تحلموش. دونك هزوا الشيكات ديالكم، اللي عنده دي شيك يمشي يدفعهم في الكونط ديالو. ما الشيك راه باش تعرفوه هانتوما كتشوفوا فيه هاد، نشرح لكم فيه جوج شرطات ها هما، ياك سمحوا لي، جوج شرطات ها هما كيتسموا باغي نو اندوسابل. باغي يعني خاصك تدفعو في الكونط ديالك، ياك ما تونكيسيش، ما تاخدوش فلوس، كتدفعو في الكونط ديالك، والفلوس فهمتي هو هذاك المونطون كيتزاد في الحساب ديالك. نو اندوسابل يعني ما يمكنلكش تخلص به، تسينيفي في الظهر، كيتسمى لوندوسمون، تسينيفي في الظهر باش تخلص به كليان فورنيسور ديالك، ولا تخلص به شي واحد كيتسالك ولا هذا. دونك هاد لو شيك الحل الوحيد ديالو الا فيها جوج شرطات نو اندوسابل هو انك تمشي للبنكه ديالك انت، كتقول الله يخليك بغيت نفيرسي هاد لو شيك في الكونط ديالي، كياخدو تيعمرو واحد البوردو دو فيرسمون، كيعمروه، كتسيني نتايا فهمتي، كيفيرسيو في الكونط. فاش كتفيرسي في الكونط كدوز 3 ايام، كيرجع لك ان بي، فاش كيرجع لك ان بي كيرجع لك مع هاد الورقه، هاد الدوكيمون هذا كيما انا هنا. داكوغ، هاد الدوكيمون كيديرو فيه الكاشي في لاجونس ويسينيوها تخربيشه، ليسونسيال ان سينيوها في لاجونس، وكتمشي للمحكمه الابتدائيه عند وكيل الملك، عند السيد وكيل الملك، وكدير تترفع عاوتاني شكايه ولا دعوه بشيك بدون رصيد، شيك بدون، بالعربيه تيقول الشيك بدون مؤونه، ياك. فاش كديرها كتسد المحامي ديالك باش كيرفع لك دعوه، ولا كتمشي عند قضيه ديال التحقيق، قضيه التحقيق باش ترفع دعوه ديال الحق المدني، دعوه ديال الحق المدني. هذا ديال الحق المدني شنو كتضمن لك؟ انك يعني كطالب فيها باسترجاع الاموال ديالك، وفي نفس الوقت تعويض على الضرر اللي الحق بك من جراء هاد الشيكات اللي رجعوا لك ان بي، ولا من جراء النصب، على حساب انت علاش بغيتي دير، حيت كاين الناس اللي اصلا ما خداوش الشيكات. الناس اللي ما خداوش الشيكات دونك غادي يرفعوا غير دعوه ديال النصب والاحتيال ويدوزوا ديريكتوم عند قضيه التحقيق. شكون اللي كيدوز عند قضيه التحقيق؟ كيسبقوا دابا الناس الاولين. رئيس العصابه ولا نصاب راه تشد نهار الخميس، دونك الناس داروا بلات في ولايه الامن ديال زاكطوني نهار الجمعه، هادوك الناس اللي كيسبقوا دابا. الاخرين اللي جاو الحد واللي جاو الاثنين اللي عاد ديبوزاو لي بلان ديالهم اجلوهم، مازال ما غاديش يشوفوهم دابا. والمحامي تشدو ضروري، المحامي غادي تشدو باش يتكلف بالدوسي ديالك ويلحق. هذا كيدير واحد الدعوه باش كيدير واحد الطلب ديال ضم الملف ديالك الملف الاساسي. داكوغ، هادو هما الاجراءات اللي كيديرها المواطن اللي ساكن في المغرب. اللي ساكن خارج المغرب لي اميغو راه سي لا ميم شوز، غير هما
خاصهم يبداو بعدا يديروا يرفعوا دعوة في القنصلية ديالهم، القنصلية ديال المغرب اللي كاين في البلاد البي اكويون ولا هذا البلد المستضيف ولا هذا، يرفعوا دعوة تما. وعاد خاصهم يجيو لهنا يرفعوا دعوة، لان فاش غادي يبغيو يجيو قدام وكيل الملك ما كاينش وكالة، خاص الحضور يعني شخصي ديال لا بيرسون ديال الناس، السيد ولا السيدة اللي متضررين. داكوغ، دونك هادو هما الاجراءات. وبيان سور ما نقولش لكم لان ضروري ما تدخلوا الجروبات اللي كاين دابا. كاين جروب مخصص لكل بروجي كيتسموا دي سو جروب في الواتساب. كاين جروب مير هو ضحايا باب دارنا، واللي فيه غير 256 واتساب، حد 256 جو بونس ممبر في الجروب. دونك كاين دارنا وداو حتى الله يجازي بخير، دار واحد الجروب في تيليجرام اللي هو عنده لا بوسيبيليتي زعما داكويير بلوس دو بيرسون، اللي يعني ممكن فهمتي واقيلا ما عندوش الحد ديالو باش نجمعوا الماكسيموم ديال الناس. دونك هادو هما النصائح ديالنا للضحايا ديال هاد العصابه هادي. كنشكركم بزاف عاوتاني مره واحده اخرى على الدعم ديالكم للقناه، والله سا نوزا في فريمون بليزير. ما توقعناش هاد القناه يعني بغيناها تكون هي المنبر ديال هاد الضحايا هادو، اللي بغى اكسبوزي المشكل ديالو، اللي بغى يعرض المشكل ديالو راه جو سوي ديسپونيبل، مرحبا بكم. يعني اللي بغى يعرض الملف ديالو يدوي على الضرر اللي لحق به، القناه موجوده، يسيفي دو مو كونتاكتي، يتصل بيا ولا يكتب لي غير في كومونتير وهذا، وانا راه كنقرا كاع لي كومونتير وكنحاول او ماكسيموم فهمتي نجاوب عليهم انا وندى ياك الكسكوته. و اش نقول لكم، بغينا الصوت ديالنا يوصل لكاع الناس، بغينا الصوت ديالنا يوصل لسيدنا الله ينصرو لانه هو اللي غادي ينصفنا. بغينا الصوت ديالنا ديال الضحايا هادو يوصل بغينا تكون قضيه راي عام، لان الناس بزاف تاذاو، مغاربه هنا وخارج الوطن، سورتو خارج الوطن هادوك راه زعما اش نقول لكم، راه الناس كيموتوا تما وكيتعذبوا تما وكيعيشوا بعاد على حبابهم باش يدخلوا العمله الصعبه للبلاد، وكيجي واحد كيهزها وكيخرجها من البلاد. لان انا جوي دي زانفورماسيون بلي راه عنده دي انفستيسمون في الكاميرون ولا ما عرفت السينيغال في دي بي دافريك. هاد السيد راه اش نقول لكم، راه كتعرفوا الوزن ديال الجاليه المقيمه بالخارج، الجاليه المغربيه المقيمه بالخارج على الاقتصاد ديال البلاد. راه الناس ما دخلوش الفلوس للبلاد، العمله الصعبه، راه الاقتصاد ديال البلاد غادي يتهز. دونك كنتمنى من الله ان هذا الميساج هذا يوصل لسيدنا الله ينصرو، هو اللي كنعولوا عليه، هو اللي حاطينه في كسافنا زعما من بعد الله سبحانه وتعالى، راه هو اللي عندنا، والثقه ديالنا تامه فيه وفي النزاهه ديال القضاء المغربي باش ناخذوا الحقوق ديالنا، وما ضاع حق وراءه طالب. كنشكركم بزاف على الاستماع ديالكم، على المتابعه ديالكم لهذا الفيديو حتى الاخر، والله يجازيكم بخير. السلام عليكم.